شبح الجوع يطارد البريطانيين. الفقر يهدد أكثر من 1,000,000 أسرة بريطانية. والشرطة أعلنت سياسة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وبنوك الطعام دقت ناقوس الخطر. تكاليف المعيشة في ارتفاع، والفقر والمحتاجون يزدادون معها. والحديث كثير عن سنوات عجاف تنتظر المملكة المتحدة. كانت أولى بشائرها الإطاحة بليز تراس رئيسة وزراء بريطانيا بعد 6 أسابيع فقط من توليها المنصب، لتكون بذلك أسرع رئيسة حكومة تتنازل عن منصبها في تاريخ بريطانيا. أسوأ أزمة اقتصادية منذ عقود. فقر وإفلاس وتراجع بفرص العمل، هذا هو المشهد العام البريطاني. وتتفق أغلب التقارير الاقتصادية أن ما يجري في البلاد هو الأزمة الاقتصادية الأسوأ منذ الحرب العالمية الأولى، حيث أكد المعهد البريطاني لأبحاث السياسات العامة IPPR أن نسبة الفقر في البلاد بلغت عام 2021 مستوى غير مسبوق منذ قرن من الزمان. وقد قدرت المؤسسة الوطنية للأبحاث الاقتصادية والاجتماعية NIESR أن حوالي 250,000 أسرة بريطانية مهددة بالفقر المدقع خلال العام الحالي، ما يرفع عدد الأسر التي تعاني فقرا حادا إلى أكثر من 1,200,000 أسرة. الشرطة تلجأ لسياسة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. في ظل الأزمة الحادة في البلاد، توجهت الشرطة البريطانية إلى اعتماد سياسة جديدة شبهها كثيرون بسياسة الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه التي اتبعها في عام الرمادة، حيث انتشر الفقر والجوع بين الرعية، حين أوقف العمل بحد السرقة نظرا للظروف الاستثنائية التي مرت بها الدولة حينها. إذ فاجأ المفتش العام للشرطة البريطانية الجميع بوصيته لرجال الشرطة باستعمال صلاحياتهم بالكثير من الترشيد والحكمة وتفعيل روح القانون في التعامل مع من يتورط في سرقة المواد الغذائية، آخذين بعين الاعتبار أن البلاد تمر بأزمة غلاء غير مسبوقة، ملمحا إلى التهاون مع المتورطين بسرقة الطعام تلبية لحاجياتهم من الأكل، وذلك بسبب العجز المتزايد في صفوف الأسر البريطانية عن توفير غذائها. تصريحات المسؤول البريطاني أثارت الكثير من الجدل وتحذيرات من أن تتم إساءة فهمها على أنها تعطيل للقانون، حيث قال وزير الشرطة في الحكومة البريطانية إن الربط بين أزمة غلاء المعيشة وارتفاع الجريمة تفكير قديم، فلا يمكن أن يبرر أحد ارتكاب جرائم السرقة. بنوك الطعام تعلن إفلاسها. تنتشر في بريطانيا ما تسمى بنوك الطعام، وهي نوع من الجمعيات الخيرية المنتشرة في البلاد لمساعدة الفقراء والمحتاجين فيها، والتي أعلنت مؤخرا أن رفوفها قد باتت فارغة، مؤكدة عدم قدرتها على مجاراة الطلب المتزايد على المساعدات الغذائية، حيث بدأت إمدادات بنوك الطعام ببريطانيا بالنفاذ مع زيادة أعداد المحتاجين والفقراء وطالبي المساعدة الذين وقعوا في مصاعب مادية أثناء أزمة ارتفاع كلفة المعيشة، ما اضطر عددا من هذه الجمعيات إلى رفض دعم المزيد من الأسر. في المقابل، أكدت مؤسسة تراسل تراست التي تدير شبكة تضم أكثر من 1300 بنك طعام أن مراكز كثيرة تابعة لها تأثرت بالنقص في الطعام نتيجة ارتفاع الطلب، داعية الحكومة البريطانية إلى التصرف العاجل ومضاعفة الدعم المالي الطارئ للأسر ذات الدخل المنخفض، تجنبا لوقوع كارثة في شتاء 2023. كذلك أعلنت تانيشا برامويل مديرة إحدى هذه المؤسسات في دوسبيري أنها اضطرت إلى التوقف عن تسليم طرود المساعدة لأيام، مصرحة بأسف: إبعاد الناس كان أمرا مزعجا للغاية، لأننا بتنا بمثابة الأمل الأخير بالنسبة إليهم. بحسب الإحصائيات، تستقبل بنوك الطعام في الوقت الراهن ما بين 120 و 150 فردا وأسرة في الأسبوع، أي أكثر من ضعف عدد الأشخاص الذين كانت تساعدهم العام الماضي. أما الأسباب فقد أرجعها الخبراء إلى صعود معدلات التضخم في المملكة المتحدة،
ومعاناة ملايين الأسر من ارتفاع فواتير الغذاء والغاز والكهرباء، ما انعكس على قدرتها على تأمين قوتها وطعامها. الأزمة التي صدمت القائمين على بنوك الطعام التي باتت تقدم طردا كل 13 ثانية. ونسب كثيرون الأزمة إلى سياسة ليز تراس الاقتصادية، مطالبين باستقالتها التي حدثت بالفعل بعد أقل من 6 أسابيع على تسلمها لمنصبها. فهل سيأتي بديل تراس بالحل السحري لأزمة بريطانيا؟ شاركونا رأيكم في التعليقات.